حسنين يا ولدي، كيفنك؟ تاني يا ابوي؟ تاني؟ وكمان لابس ابيض وجايني كده، ان شاء الله خير، في شنو؟ جيت اسلم عليك. حبابك يا ابوي، لكن بتجيني انا ليه؟ ما في غيري نهاية، انت بس شغلتك انا بس بتجيني انا ده بس، شفت داير تزهلل بي انا ده؟ ما في احسان وحسنى وحسني يعني كلهم ومحاسن ودل. ما لقيت الا انا؟ الا انا يا ابوي؟ ما في غيري؟ انت ما الكبير. الكبير دي انت فاهمها حجما ولا كيف ولا هناي، لكن المهم هسي انت داير شنو؟ مين هسي؟ لو جاي تسوقني وتعمل لي دورة وبرنامج انا ما ماشي معاك. انا جاي اقول لك ما تكذب، ما تكذب، الكذب ده ما كويس يا ولدي، وقف الكذب. انا ما قاعد اكذب لكن يا ابوي. هسي انت كده قاعد تكذب. انا دايرك تاني من الليلة توقف الكذب وتقول الكلام اللي في قلبك بس، ما تكذب، ما تكذب، كذب ما كويس، كذب كعب، والكذاب مصير العذاب، كان شافع وكان شباب حتى كان شاب. ما تكذب، حبله قصير. خير يا ابوي، طالما انك انت ما سايقني انا تاني من الليله ما حكذب وحقول اللي في قلبي بس. بس شنو؟ تاني انت ما تعذبني وتجيني كل مره وهناك تاني ما حكذب. قلت لك ما تكذب يا حسنين، حسنين ما تكذب، ما تكذب. عرفنا يا ابوي، عرفنا. ما تكذب، ما تكذب يا حسنين، ما تكذب، ما تكذب، ما تكذب، ما تكذب، ما تكذب. ابوي.